بنات حبيباتي صديقاتي، شلونكم؟ جيت اليوم وياكم بفيديو جديد، واليوم الفيديو راح اشاركه وياكم من بيت اهلي. طبعا اليوم راح اسوي مرقة شجر. واول شي خليت القدر والزيت، وخليت هاي الكمية مالت الشجر اللي عندي احمسهم كل زين بالزيت. يلا ارجع اضيف باقي المواد. وهاي هنا أنا عندي الشوربة دا يصدق العدس. بنات خليت كلش قليل من المي على الشجر حتى شوية يذبل عندي اريده. بس راح اخلي عليه قطعة من الماجي مال الدجاج، وراح اخلي العفو مال اللحم، وراح اخلي نوم بصلة من هيجي كسرتهم. وهنا أنا التمر فلسته من المولي بيه، بس راح أسهيه بالدهن. وهنا أنا الشوربة جهزتها، خليت لها الشعرية والماجي والبهارات، خليت قليل من البهارات ودت تكمل. هسه بنات بعد ما نشف المي اللي خليتها على الشجر، راح أخلي عليه عندي هذا تشريب لحم وبيه حمص وكامل، فما راح يعني احتاج اخلي حمص لانه مو هذا التشريب بيه، وهمين ينطي نكهة للمرقة. وهنا عندي هاي الطماطة عصرتها بإيدي حتى تبقى ثخينة وبيها يعني هيجي مال الطماطة. راح أخليها على الشجر همينة قبل المعجون لحد ما تطلع ريحة الطماطة. يلا أضيف كمية المعجون. حبيباتي اجيت حتى أسهي التمر بالدهن. ما عليكم الضربة. طبعا أحب أنه أعايدكم أول الناس بقدوم عيد الفطر المبارك، وأقول لكم كل عام وانتم بخير، ويا ربي تكونون من عواده، وكل عام وانتم أحلى متابعين عندي إن شاء الله. رمضان خاتمة حلوة علينا وعليكم، ولا فاقدين ولا مفقودين، وتكونوا من عواده يا رب. وحق الحبيب محمد. حبيباتي أكمل أسهي التمر وارجع لكم. بعد ما طلعت ريحة الطماطة وفارت عندي ويا الشجر، راح أخلي المعجون. بسم الله. واخليها تستوي على كيفها، واروح اكمل باقي فطوري. حبيباتي اجيت راح اسوي حلاوة شعرية، كرات شعرية. انا مسويتها وياكم من قبل، بس حبيت انه اشاركها مرة ثانية وياكم من بيت اهلي، يعني طلبوها مني هم هنا صراحة، قالوا لي ليش تسوي لنا هاي الحلاوة اللي سويتيها بالقناة من قبل، فسويتها. هنا حضرت هاي حليب الفجر اللي راح استخدمه. اسهي الشعرية لحد ما تعطيني اللون الذهبي وارجع وياكم. بعد ما صار اللون مالتها الذهبي اللي اني اريده، هسه راح اخلي بسم الله الحليب المكثف. طبعا مو شي معين، حسب كمية الشعرية مالتكم تخلون. ابقى اقلب بيها ويا الشعرية لحد ما القوام يصير يعني متلابس، ابدي اسوي كرات حلاوة الشعرية. اكمل وارجع اراويكم شكلها حبايب. وهنا أنا كملت سويت حلاوة شعرية عادية، بس حلاوة شعرية بالحليب، لان امي ما رغبت كرات الشعرية فسويتها هيجي.
حلاوة شعرية بالحليب. وبعدني مستمرة وأكمل بالفطور. بعد ما كملت مرقة الشجر هنا بلشنا نسوي تشريط دجاج. خليت القدر وخلينا البصل، وهسه قاعد نخلي قطع الدجاج. هنا حبيباتي كملت كل المقبلات، ما بقى عندنا شي. حضرت الزلاطة واللبن. بنات كملت هاي الشوربة والمرقة مالت الشجار. تشريب الدجاج كملته همينة. لهنا حبايبي كملت فطور اليوم، كملت سفرتنا. لهنا انهي فيديو اليوم وياكم، وانتظروني فيديوهات جديدة ان شاء الله. سهمنا وسهمكم الف عافية، في امان الله.